مش زي بتاع اللي فات ده، المرة اللي فاتت ده انا خدت معلقة كنت عملت فيها. والله مش فوقيه تحتيه. بص المنظر، بص المنظر يا باشا. احنا ده 1 2 3 قدام اهو. يا جدعان ما ينفعش ادهم يتحداني. بص يا رجاله انا خلصت اهو وهو لسه كالعاده. فطبعا انا اللي كسبت ده الطبيعي، انا مش مستغرب يعني. لو حد مستغرب براحتكم، انا مش مستغرب. بس لو حد عاوز يخليني اتحدى ادهم تاني يبعت لي تحت في التعليقات وهجيلك تاني عشان تعرفوا ان هو فاشل وملوش لازمه. هو كل مره يجيب لي نوع اندومي غريب وبكسبه برضه، بفوز عليه لان ده طبيعي يا جدعان. انا ملك التحديات.